أسعد الله أوقاتكم شباب. نقوم بتصميم مربع في مركز السقف، ونأخذ له المحورين هكذا. نقوم بتقسيم هذه المسافة شباب إلى 7 أجزاء، وكذلك هذه المسافة إلى 7. ونقوم بتعليم جزء الأول، ثم جزء الثاني، بعد ذلك نعلم جزئين هكذا. وما تبقى إلى المحور هنا نقسمه إلى جزئين. نقسم هذه الجهة كذلك بنفس طريقة، ونبدأ من زاوية، ونقوم بتعليم جزء الأول، ثم جزء الثاني، بعد ذلك نعلم جزئين هكذا. وما تبقى إلى المحور هنا نقسمه إلى جزئين، ونقوم بتقسيم جميع أضلاع المربع بنفس طريقة. نربط النقط المتقابلة بخط هكذا. نقسم المسافة بين هذين الخطين إلى جزئين، كذلك بين هذين، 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 كذلك بين هذين. ونربط بين هذه النقط بخط هكذا. نفس العملية نقوم بها على باقي نقط هنا.
هذه المربعات شباب. نربط بين زواياها هكذا. ومن هذه النقط نرسم أقواسا بهذا القياس. والآن شباب لم يتبقى إلا تصميم الإطار الخارجي بهذه الكيفية. أشكركم على المشاهدة. لقد حاولت جاهداً أن أنشر هذا الفيديو وأتمنى أن يستحق اهتمامكم. وأتمنى ترك تعليق للفيديو. وما رأيك في طريقة المتبعة؟